مصر ماشي على مصر عشان احنا قدام بقى بريطانيا يلا بريطانيا جدتي عربيك شايله الكليه المدرسه الدنيا كلها ام الدنيا مش الاسلال ده الجده ستنا حواء الدنيا سعوديه لا مش عارف لا صعب مش عارف نفس السعوديه برضه مش عارف ماشي الأسلام ده آدم كون كله جدة جدة مش الجدة ماشي خلاص